السلام عليكم. Je suis docteur Hamoudi Leila, médecin du sport, et je suis très heureuse de contribuer par mon apport pour le journal الصحة. Donc, nous allons parler aujourd'hui de l'activité physique et du cancer du sein. C'est un apport qui est très bénéfique, l'activité physique هذه sur l'organisme. احنا نعرفوا باللي يعني ممارسة النشاط البدني، احنا نقولوا النشاط البدني ما نقولوش الرياضة. النشاط البدني عند المرأة ولا عند الرجل ولا عند الناس اللي عندهم مشاكل صحية، خصوصا الأمراض المزمنة كما ال diabète و l'hypertension. هذا je pense que الناس كاع على بالهم باللي l'activité physique مليحه، mais حنايا نحبوا ناكدوا على l'activité physique عند المراه اللي دارت عمليه ولا اللي عندها cancer du sein ولا واللي دارت ثاني chimiothérapie بعدها. Donc حنايا ناكدوا على هذا الشيء ونشوفوا بلي l'activité physique عند ولا النشاط البدني عند المراه اللي دارت اللي دير اللي عندها cancer du sein هايل. Alors نشوفوا كاين ثلاثه فئات نتاع نساء اللي يقدروا يستفادوا من هاد l'activité physique. عندنا الفئه الاولى اللي ما عندها حتى cancer du sein، هذه bien sûr l'activité physique هي راح تجيب نفع عندها من ناحيه الجسم كامل ومن ناحيه البسيكولوجيه ثاني. عندنا الفئه الثانيه اللي دارت العمليه الجراحيه تاع الثدي، يعني تاع سرطان الثدي، واللي دارت ثاني chimiothérapie، هذه ثاني يلزم يعني l'activité physique راح عندها تجيب نفع، نقدروا نشوفوه من بعد. وعندنا الفئه الثانيه هي la prévention tertiaire يقولوا لها، اللي يعني نسيو عندها نقصوا les rechutes وثاني نقصوا le risque de décès تاع le taux تاع الوفيات. Donc واش يلزم دير المراه؟ تسقسيني تقول لي واش يلزم دير، حنا نقولوا لها يلزم uniquement pour l'instant تمشي برك، c'est tout. واش ندومونديو لها؟ parce que كاين اللي يقولوا لنا مادام واش نديروا l'aérobic، نديروا هكذا نديروا هكذا. ما تعمروش كاع ريسانكم بهاد les sports qui peuvent vous porter préjudice، هذا يقدروا يضروكم plus qu'autre chose. Donc حنا واش نقولوا لكم؟ Si vous avez l'autorisation تاع le chirurgien تاعكم يقول لكم vous pouvez marcher، راكم رايحين تبداو تمشوا بالعقل. هي ce qui est important, c'est la marche progressive et régulière، هذا هو اللي يجيب نفع. تبداو بالعقل بالعقل ومن بعد à chaque fois vous augmentez la durée de la marche، ياك؟ ومن بعد ثاني عندنا هذا التسريح من عند ال chirurgien، عندك le kiné ثاني، l'apport du kinésithérapeute, c'est très important. علاه؟ Parce que هو يجي يحرك لكم le poignet، تحركوا معاه le coude، هذا il va favoriser la meilleure circulation تاع الدم اللي راهي ريحه تجي تساعد la cicatrisation تاع الجرح et cetera. Donc هذايا c'est très important. عند ال kiné, le passage il est très important. كاين بزاف négligent, ils brûlent les étapes et c'est pas bon. واش ثاني؟ Parce que كاين ثاني deux complications تاع la chirurgie، هي c'est la raideur de l'épaule، هي l'épaule تجمد. وعندك ثاني une complication, la deuxième، اللي تقدر تبان ماشي عند كاع النساء اللي يديروا عمليه تاع سرطان الثدي، هي c'est lymphœdème. Lymphœdème هذا وشنو؟ C'est le gros bras اللي ومن بعد يعني باش بنادم يتسرح منه ويتخلص منه c'est très difficile. Donc حنا نديرو كلش les choses à l'avance باش ما نخلوش هاد les complications يجوا. ومن بعد كي الجرح يبرا ومن بعد نقدروا نجوزو les exercices de renforcement, d'étirement، هذا برنامج واحد اخر. لكن حنا ce qu'on vous demande pour l'instant, c'est de marcher quotidiennement، كل يوم، progressivement, la régularité. تمشي، بنادم يلزم يمشي يعني كل يوم. وعندك le travail de collaboration entre le chirurgien, le kiné et le médecin du sport. هاد le médecin du sport كي يجي يتبعكم، هو كل cas est un cas. جيبي 10 نساء اللي داروا سرطان تاع الثدي، جراحه تاع سرطان تاع الثدي، تسيبيهم كل وحده عندها برنامج تاعها. Donc le carnet تكتبوا كامل واش درتوا، واش ما درتكم، واش وجعكم، واش ما وجعكمش، واش حبيتوا تعرفوا et cetera. تجوا تشوفوا ال médecin du sport تاعكم، تقولوا voilà voilà voilà، هو il vous guide et il vous montre واش ديروا واش ما ديروش، يعطيكم نصائح تانيت. وعندنا d'autres تانيت، عندك التغذيه وعندك كلش، هذا نشوفوهم la prochaine fois ان شاء الله باش نكملوا هاد la prise en charge ان شاء الله باذن الله. بقاو على خير.